غاية التعاليم الإلهية هي هداية الناس إلى اتخاذ القرارات الصائبة في كل موقف، حتى يستغلوا كل نعمة أنعموا بها استغلالاً صحيحاً. وهذا يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة من خلال تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، ووضع كل شيء وكل شخص في حياتهم على الوجه الصحيح، مع الاستعداد الكافي للمحاسبة يوم القيامة. سورة النساء الآية 105: إن أنزلنا إليك الكتاب لتحكم بين الناس بما أراك الله. علاوة على ذلك، تتضمن التعاليم الإلهية أحكاماً وحكماً لتطبيقها على الوجه الصحيح، بما ينشر العدل والسلام في المجتمع. ولأن الله تعالى وحده يعلم كل شيء، فهو وحده القادر على توجيه هذا الأمر الذي يؤدي إلى السلام في حياة الفرد والمجتمع ككل. ولن تحقق جميع قواعد السلوك التي وضعها البشر هذا الهدف أبداً بسبب نقص المعرفة والخبرة والبصيرة والتحيز. لذا يجب على الأفراد اعتناق التعاليم الإسلامية وتطبيقها بما يخدم مصالحهم الشخصية، حتى عندما تتعارض هذه التعاليم مع رغباتهم الشخصية. عليهم أن يتصرفوا كمريض حكيم يتبع نصيحة طبيبه الطبية، مدركاً أنها في مصلحته، على الرغم من عدم راحة بعض الأدوية والنظام الغذائي الصارم. وكما يمكن لهذا المريض الفطن أن يحقق تحسناً في صحته النفسية والجسدية، كذلك يمكن للفرد الذي يقبل المبادئ الإسلامية ويطبقها أن يحقق ذلك. وبينما قد لا يدرك كثير من المرضى الأساس العلمي وراء علاجاتهم الموصوفة، فيضعون ثقتهم في طبيبهم، فإن الله تعالى يشجع الأفراد على التأمل في تعاليم الإسلام لإدراك أثرها الإيجابي على حياتهم. فهو لا يشترط الإيمان الأعمى بهذه التعاليم، بل يريد من الأفراد أن يدركوا صحتها من خلال الأدلة الواضحة. ومع ذلك، فإن هذا يستلزم عقلية منفتحة ونزيهة عند التعامل مع تعاليم الإسلام. سورة يوسف الآية 108: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية، دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43: وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لن يمنح الطمأنينة إلا لمن استعمل النعم التي أنعم بها عليه في حقها. سورة النساء الآية 105: إن أنزلنا إليك الكتاب لتحكم بين الناس بما أراك الله. تشير هذه الآية إلى أن من يتعلم التعاليم الإسلامية ويعمل بها بإخلاص يكتسب بصيرة يظهر الله تعالى من خلالها حقيقة المواقف المختلفة، فيتخذ القرارات الصائبة التي توصله إلى راحة البال. أما من يتجاهلها فيصاب بعمى داخلي، فلا يستطيع تحديد القرار الصائب في كل موقف دنيوي أو ديني يواجهه. هذا الموقف يدفعه إلى اتخاذ قرارات خاطئة، مما يحرمه من راحة البال. ثم يحذر الله تعالى المسلمين من خلال النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من التنازل عن تعاليم الإسلام من أجل رضا الناس والحصول على أمور الدنيا كالمال، لأن ذلك يحرمهم من راحة البال. سورة النساء الآية 105: ولا تكن للخائن خصيما. يجب على المسلم أن يتذكر دائما أن إرضاء الناس مع معصية الله تعالى سيسيء استخدام النعم التي أنعم بها عليه، وسيؤدي به إلى حالة نفسية وجسدية غير متوازنة، وسيسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته، ويمنعه من الاستعداد الجيد ليوم القيامة. لذلك فإن إرضاء الناس مع معصية الله تعالى لا يؤدي إلا إلى المتاعب والتوتر والصعوبات في الدنيا والآخرة. بالإضافة إلى ذلك، لن يحميه الناس من عذاب الله تعالى، ولكن من أطاع الله تعالى حتى لو أدى ذلك إلى سخط الناس، فإن الله تعالى سيحميه من آثار الناس السلبية براحة البال، حتى لو لم يكن ذلك واضحا له. علاوة على ذلك، ولأن إرضاء الناس شبه مستحيل، فإن من يسعى لإرضاء الناس مع معصية الله تعالى لن يرضي الله تعالى ولا الناس حتما. وأخيرا، من المهم أن نتذكر أن من عمل لمرضاة الناس لن ينال ثواب الله تعالى،
وإن أحسن. وقد حذر من ذلك حديث في جامع الترمذي رقم 3154. سورة النساء الآية 105. ولا تكن للخائن خصيما. يجب تجنب هذا الوضع بمصاحبة الصالحين. ففي حديث رواه أبو داود رقم 4833 أن المسلم يميل إلى الاقتداء بصحابته، وهذا يدل على أن الفرد قد يتبنى لا شعورياً صفات من حوله سواء أكانت إيجابية أم سلبية. لذا من الضروري أن يلتمس المسلم صحبة من يلهمه الالتزام بأوامر الله تعالى، بما في ذلك الاستفادة من النعم التي أنعم الله بها عليه وفقاً للمبادئ الإسلامية. سورة النساء الآية 105. ولا تكن للخائن خصيما. هذه الآية تنذر الناس أيضاً بحسن الخلق مع أصحابهم، فتحذرهم من المساوئ وتنصحهم بالخير. للأسف وبسبب الجهل أساء كثير من الناس فهم تعريف الرفيق الصالح كالقريب أو الصديق. يعتقدون أن الرفيق الصالح يواسي رفيقه ويسانده في كل موقف حتى لو كان مخطئاً. يعتقدون أن النقد البناء لرفيقهم يناقض تعريف الرفيق الصالح، ولذلك لا يوافقون إلا على كل ما يقوله ويفعله حتى لو كان مخطئاً. يجب على المرء تجنب هذا الموقف الجاهل، فالرفيق الصالح هو من يتمنى لرفيقه راحة البال في الدنيا والآخرة، وهذا لا يتأتى إلا بتحذيرهم من المساوئ ونصحهم بالخير حتى يحسنوا استغلال النعم التي وهبوا بها كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. لذلك يجب على المرء أن يسعى ليكون رفيقاً صالحاً للآخرين حتى لو تعارضت أفعاله مثل نقده البناء مع مشاعر ورغبات رفيقه. من أخطأ في هذا الموقف سيجد أن علاقتهما ستصبح مصدر متاعب له في الدنيا والآخرة، إذ شجع كل منهما الآخر على إساءة استخدام النعم التي وهبت له. سورة الزخرف الآية 67. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. سورة النساء الآيات من 105 إلى 106. ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله. فيجب على الإنسان أن يتوب توبة نصوحا من التنازل عن دينه من أجل إرضاء الناس ومن اتخاذ رفقة سيئة، وأن يسعى بدلا من ذلك إلى الاستخدام الصحيح للنعم التي منحها له كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، وأن يسعى إلى اتخاذ رفقاء صالحين. عموما التوبة الصادقة تتطلب الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى ومن كل من تضرر، شريطة ألا يؤدي ذلك إلى تعقيدات إضافية. ومن الضروري الالتزام الصادق بعدم تكرار نفس التجاوزات أو ما شابهها، وتصحيح أي حقوق انتهكت في حق الله تعالى أو في حق الآخرين. علاوة على ذلك يجب على المرء الالتزام بأوامر الله تعالى بالاستغلال الأمثل لنعمه وفقا للمبادئ الإسلامية. ومن استغفر الله تعالى وأصلح سلوكه بهذا نال مغفرة الله تعالى ورحمته. سورة النساء الآية 106. واستغفروا الله إن الله كان غفورا رحيما. وبما أن الأمر بالاستغفار موجه إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع أنه معصوم من الذنوب، فإن ذلك يسلط الضوء على أهمية التوبة الصادقة للمسلمين. علاوة على ذلك فإن من يتخذ رفقاء السوء سيجد حتما مبررا لسوء سلوكه، وإذا استمر على هذا النهج فسيعمى عن شرور رفقائه، ومن يصل إلى هذا المستوى سيشارك رفقاء السوء في شرورهم لا محالة. سورة النساء الآية 107. ولا تجادل عن الذين يختنون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خيانا أثيما. لذا تنذر هذه الآية المسلمين بأداء حقوق الناس مع جعل ولائهم لله تعالى وحده. فمن جعل ولائه للناس كالأهل والأصدقاء سيتخذ حتما هذا الموقف فيعذر أصحابه على سوء تصرفاتهم بدافع الولاء الأعمى لهم. أما من كان ولاؤه لله تعالى وحده فسيقدم طاعته على كل شيء، وبالتالي سيحذر أصحابه من سوء السلوك، ولن يعتذروا عن سوء تصرفاتهم ولن يعاونوهم على شرورهم. سورة المائدة الآية 2 الفصل 5.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إذا لم يخلص المرء لله تعالى وتمسك بالولاء للناس، فإنه سيعاون الآخرين على الشر متخذا شخصية شريرة، وهذا سيدفعه إلى إساءة استخدام النعم التي وهبت له، فيصاب بحالة نفسية وجسدية غير متوازنة، ويسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته، وبالتالي لن ينال هذا الشخص رحمة الله تعالى وفضله لا في الدنيا ولا في الآخرة. سورة النساء الآية 107. إن الله لا يحب من كان خيانا أثيما. هذا هو الشخص الذي يتخذ موقفا مزدوجا فيغير سلوكه بناء على من يتعامل معه من أجل مكاسب دنيوية كالمكانة الاجتماعية. سورة النساء الآية 108. يسترون عن الناس ولا يسترون من الله. ولكن بما أن الله تعالى مطلع على نواياهم وأقوالهم وأفعالهم، فإنه سيحاسبهم في الدنيا والآخرة، وسيكشفهم في النهاية حتى ينفر منهم من يحاولون إرضاءهم بسلوكهم المنافق. سورة النساء الآية 108. وهو معهم إذ بتوا فيما لا يقبل قولا وكان الله بما يعملون محيطا. لذا يجب على المرء تجنب الموقف ذي الوجهين، لأنه يؤدي إلى العار في كلا العالمين. في الواقع من يتبنى موقفا ذي وجهين في هذا العالم سيكون له لسانان من نار في الآخرة، وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4873. بدلا من ذلك يجب على المرء أن يصحح سلوكه حتى يسعى لتحقيق راحة البال في كلا العالمين. يجب أن يصحح نيته حتى لا يعمل إلا لإرضاء الله تعالى. من عمل لأي سبب آخر لن ينال أي ثواب من الله تعالى، وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 3154. يجب عليهم أن يصححوا كلامهم حتى لا يتكلموا إلا بخير أو يصمتوا. يجب عليهم أن يصححوا أفعالهم حتى يستغلوا النعم التي منحوا إياها بشكل صحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. سيضمن ذلك حصولهم على حالة ذهنية وجسدية متوازنة، ووضع كل شيء وكل شخص بشكل صحيح في حياتهم مع الاستعداد الكافي لحسابهم يوم القيامة، وهذا السلوك يؤدي بالتالي إلى راحة البال في العالمين. سورة النساء الآية 108. وهو معهم إذ بتوا فيما لا يقبل قولا وكان الله بما يعملون محيطا. يمكن تصنيف الكلام إلى 3 أقسام. الأول الكلام الضار ويجب تجنبه تماما، والثاني الكلام المفيد ويجب أن يكون في وقته المناسب، والثالث الكلام الفارغ. ومع أن هذا النوع من الكلام ليس بإثم ولا فضيلة، إلا أنه قد يؤدي إلى كلام فاحش فينبغي تجنبه أيضا. علاوة على ذلك قد يؤدي الكلام الفارغ إلى الندم يوم القيامة، إذ يتأمل المرء في الوقت والفرص التي أضاعها عليه. لذا ينصح المسلم إما بالقول النافع أو الصمت. ويؤيد هذا التوجيه حديث صحيح مسلم رقم 176. ثم يحذر الله تعالى الناس من معاونة الآخرين على الباطل، لما في ذلك من شرور للطرفين في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 109. ها أنتم تجادلون عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. لا ينبغي للظالم أن ينخدع بمن يسانده في الدنيا، فهذا يمنحه شعورا زائفا بالأمان. لن ينال الأمان والنصر يوم القيامة حين يحاسب على جميع نواياه وأقواله وأفعاله. وكثيرا ما يرى هذا في مجتمعات العالم، حيث يفلت أصحاب النفوذ كالسياسيين من المحاسبة على أفعالهم، بينما يدافع عنهم غيرهم فيحمونهم من عواقب أفعالهم. لا ينبغي أن ينطلي هذا السلوك على المرء، فالله تعالى سيعاقبه في الدنيا والآخرة ما لم يتوب توبة صادقة. في الدنيا سيسيء الظالم استخدام النعم التي وهبت له، مما يؤدي إلى اختلال توازنه النفسي والجسدي، ويفقده كل شيء وكل شخص في حياته. وسيؤدي هذا إلى حياة مليئة بالبؤس والتوتر والمتاعب، حتى لو تمتع ببعض الرفاهية الدنيوية.
كما أن سلوكه سيمنعه من الاستعداد الجيد للحساب يوم القيامة. ولذلك فإن عذابهم في الآخرة أشد، ولن يؤذن لأحد بالدفاع عنهم أو الشفاعة عنهم. سورة النساء الآية 109. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ في الواقع بما أن هذا الشخص ظلم الناس، فسيتحقق العدل يوم القيامة. سيجبر الظالم على نقل أعماله الصالحة إلى ضحاياه، وإذا لزم الأمر سيتحمل ذنوبهم حتى تتحقق العدالة، وهذا قد يؤدي في النهاية إلى إلقائه في النار. هذا التحذير موجود في حديث صحيح مسلم رقم 6579. ثم يدعو الله تعالى الناس إلى تجنب الفتن في الدنيا والآخرة بالتوبة النصوح، فمن ظلم غيره لقي العدل في الدنيا والآخرة، وإن لم يكن هذا العدل ظاهرا له في الدنيا. ومن اعتدى على حقوق الله تعالى في الحقيقة فإنه لا يظلم إلا نفسه، إذ لا يمكن أن يضر الله تعالى. سورة النساء الآية 110. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. التوبة الصادقة تستلزم الندم والاستغفار الصادق من الله تعالى، ومن تضرر منه ما لم يسبب ذلك أي مشاكل إضافية. ولا بد من التعاهد الصادق على عدم العودة إلى نفس الذنوب أو ما شابهها، وتصحيح أي حقوق أنتهكت في حق الله تعالى أو في حق الآخرين. كما يجب السعي الدائم إلى طاعة الله تعالى بحسن استغلال النعم التي أنعم الله بها عليه وفقا للمبادئ الإسلامية. ثم يؤكد الله تعالى أن أي ظلم لا يؤثر إلا على الظالم حتى وإن خفي عليه ذلك. ففي الدنيا تسبب ذنوب المرء اضطرابا نفسيا وجسديا، وتفقده كل شيء وكل شخص في حياته. وفي الآخرة تصبح ذنوبه سببا لهلاكه. لذلك لا ينبغي أن ينخدع المرء بما يحصل عليه من دنيا بمعصية الله تعالى، فإنها تصبح مصدر تعب له في الدنيا والآخرة حتى وإن خفي عليه ذلك. سورة النساء الآية 111. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه. وسورة القلم 68 الآية 44. ساستدرجهم من حيث لا يعلمون. ولأن الله تعالى يعلم نواياهم وأقوالهم وأفعالهم، فلا نجاة لهم من عواقب أفعالهم السيئة في الدنيا ولا في الآخرة. سورة النساء الآية 111. وكان الله عليما حكيما. ثم يحذر الله تعالى من مضاعفة جسامة المعصية بإلقاء اللوم عليها على الآخرين. سورة النساء الآية 112. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. يحدث هذا غالبا في المجتمعات التي تحمى فيها الشخصيات النافذة من عواقب أفعالها الشريرة، وفي بعض الحالات تنقل هذه العواقب إلى الأبرياء. لا ينبغي أبدا أن ينخدع المرء بهذه الحماية، فقد تنقذه في بعض أمور الدنيا، لكنه سيواجه عواقب أفعاله في الدنيا والآخرة حتى لو لم يكن ذلك واضحا له في الدنيا. وكما ذكرنا سابقا، في هذه الدنيا ستصبح كل نعمة دنيوية يحصل عليها من خلال أفعاله الشريرة مصدرا للتوتر والمتاعب والبؤس له. على سبيل المثال، يعيش هؤلاء الأقوياء حياة شديدة الارتياب، ويخشون دائما أن يزيلهم أحدهم من مناصبهم، ونتيجة لذلك سيحاسبون على أفعالهم من قبل الناس. هذا الارتياب يمنعهم من الحصول على راحة البال مع أنهم يتمتعون برفاهيات الدنيا، لكن ما ينتظرهم في الآخرة سيكون أسوأ بكثير. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.